بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد. لا لا شهدت منطقة الصاقع مولده في عام سمي بعام الشر في سنة 1943. كان الاستعمار ينهب خيرات البلاد، وكان الجزائري يعاني ويلات الجوع، ولأن الظروف وقتها كانت صعبة لم يكن بمقدوره أن يتعلم حرفا. وما زاد الأمور تعقيدا هو وفاة الوالد، لكن وبحكم أنه المازوزي فكان محظوظا بتلقيه الحنان من بقية العائلة. انتقلت العائلة إلى زنينة سنة 1947، ولما كبر قليلا عمل بالرعي وبعدها بالبناء، وآخر أعماله عمل بالتكوين لمدة 14 سنة بالجلفة ليتقاعد سنة 2005. هو شديد الالتصاق بالمسجد، خاصة مسجد العتيق، وخاصة صلاة الفجر، وهو شديد الإعجاب بإمامه الراحل سعلي طاهري الله يرحمه ويسع. أهم وصية لأبنائه هي أن لا يتركوا الدين عند أي شخص أو دكان، وللتاريخ حضوره، فضيفنا يذكر تلك الحقبة كما يذكر شخصيات من زمن زنينة القديم، سيحدثنا عنهم، يذكرهم ويتأسف لرحيل الكثيرين، كما أنه يشتاق ذلك الزمن كشوقه لزيارة بيت الله الحرام. عمي بن الضيف صالحي معروف بوجهه البشوش وبشخصيته التي تجذب البعيد والقريب، له ابتسامة متميزة رغم حرمانه من رؤية الأب وحنانه، ورغم أنه تربى يتيم الأب إلا أن الله عوضه الحنان في أم وإخوة متميزين أعطوه بالحنان. وحين سألناه مازحين عن رأيه في التعدد قال بإصرار وتأكيد: لا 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 لا، مرتي هي الأولى والأخيرة. نعم، نعم الوفاء ونعم الرجل. ضيفنا ومحدثنا الليلة عمي بن ضيف. قربوا مرحبا وسهلا. الله يحفظك إن شاء الله. احنا ثاني نرحبوا بك. نرحبوا بكم في داركم الثانية إن شاء الله يا ربي. الله يحفظك. احنا ثاني نرحبوا فيك بدورنا في حصتنا هذه، حصة نافذة على وليدات زنينة. ونشكروك على انك فتحتنا قلبك وفتحتنا باب دارك. لا شكر ولا واجب. هنا نفتح قوس على ضيوفنا اللي في الحلقات اللي فاتوا، قالوا لنا شرفتونا وكافأتونا احسن مكافأة، وحنا نشوفوا فيها حنا انهم فتحوا لنا بابهم وعطونا هذا الحوار اللي بيننا وبينهم اللي نشكرهم عليه. ومادام لاحظنا هذا الشعور تجاههم حولنا، أوجه ثاني رسالة لكل شيخ أو عجوز ولا أولادهم اللي عنده شيخ ولا عزوج حاب نديروا اللقاء في زنينة ولا في الدويس ولا يحضرون، قاعدتنا تقريبا راها منطقة واحدة، يورونا هذا سموه. مش شرط يكون في الجهاد والحقبة الاستعمارية، قادر يكون عنده تاريخ ما قبل الاستعمار وعنده يذكرنا بشخصيات فاتت. كما رانا نديروا حوار مع ضيفنا بن الضيف، عمي بن الضيف، يعطينا ثاني بعض الشخصيات اللي كانت سائدة في ذاك الوقت. أول ما نبداو مشكورين على وفائكم. الله يحفظك إن شاء الله. بناء وقدرتونا، الله يقدركم إن شاء الله يا رب العالمين. وحنا نرحبوا بكم أكثر ترحيب إن شاء الله. بالنيابة واللي نعرفوها ما نبخلوكمش بها ان شاء الله. ان شاء الله حنا ندوقها اللي تعرفوها، اما حاجة اللي ما بينه وبيننا ما حنا ثاني ما نروحوش ليها. الموطن تاعك هو الصاقعه، زدت في الصاقعه. البلاد نتاعي الصاقعه، ارض التراب نتاعي الصاقعه، المولد فيها. ترابك تراب بويك وجدك. تراب جدي وبوي الاجداد كاع. جدوديه هذيك هي. العرش ولاد احمد، ولاد ابراهيم بن ابراهيم. بن ابراهيم الله يرحمهم ويوسع. يرحم مواتي جميعا. هذه المنطقة الصاقعه اكيد الناس يعرفوها، جاية في تراب القديد. في تراب القديد. أي. الشيخ يسموه احمد بن ابراهيم. احمد بن حنان. بن حنان. احمد بن والعزوج حاجي الزهره. حنان. حاجي الزهره. احمد هذا عنده اخوانه. مش خاوته نذكرهم ثاني، قدور والصافي والمختار وعبد الباقي. اكيد راه عندهم اولاد وعندهم بالك راهم يشوفوا فيك في الحصه. انا. والخاوه وينه؟ خاوتي انا. ايه. خاوتي انا بنيامين. الله يرحمه. الله يرحمه، وقاسم الله يرحمه. بنيامين هذا توفى في 2012 كما قلت لي. توفى هكذاك، إيه. بالضبط والله ماني عارف. بالتقريب. انا يعني ننسى بالتقريب عدنا 2012. 2015. ياه. 2015. 2015. شوية. 2015 عطا الله والله بنيامين. بنيامين. ايه. متاكد. في ديك شوية إيه. انا وقيلا في ال 12 ولا 14 ولا لا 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 15. هو 16. 15 وعطى الله بعده. طلع. بالقاسم بعده، عطا الله بعده. عطا الله بعد بنيامين. ايه، عطا الله بعده. ومن بعدها بالقاسم. وبعدها بالقاسم إيه. بالقاسم تقريبا في 2019 كما قلت. هكذاك إيه. القاسم مش من عام كمال. 2019. 19 صح. ومن بعدها مبارك. من بعدها مبارك. مبارك هذول كما بنيامين عنده اولاده. بنيامين عنده اولاده خيرات. عطا الله وبالقاسم كاع بوليدات ما عدا مباركه. كاع وليداتهم كل. مباركه ثاني بوليدات. ما عندهاش. اي. ومحمد ان شاء الله ربي يشافيه. يا ربي يشافيه ويشافي كاع المخلوقات ان شاء الله. بين قوسين، وانا نحكي له على خاوته كي لحقنا لمحمد، تاثر بحاله. معلوم تاثر كاع بحالي على خاطر واش هي، بقيت وحداني بردو كتافي. راحوا الوالدين وراحوا الخاوه. وراحوا الوالدين وراحوا الخاوه وراحت يعني الاحباب، سمعت الاحباب اللي كنت معاها واللي قصرت معاها واللي كذا كاع راحت. منها نذكر لك منهم بن حمد جلول. هذول جايين هذاك نحكوا عليهم هذول، هذا نعطوها بالترتيب ومن بعد وما تنساليش بن حمد بن جلول. بن حمد بن جلول. بن حمد جلول. ايه بن حمد جلول. ايه بن حمد جلول المدير. مدير بن حمد جلول. ربي يرحمه ان شاء الله. هذا من بعد نحكوا فيه باش ما نساوش، يقول لك الجماعه نقزوه ونسيتوه، ان شاء الله ما نساوش. طولتوش في الصاقعه ملي زدت ما طولتوش تما؟ الله اعلم، انا ما نجيبش. بالتقريب جيت طفل صغير من الزنينه، جيت طفل صغير. جيت صغير، جيت انا. بالله كيف عمرك؟ انا زيد 43 وجينا هنا 47 واش نعود هنا؟ 4 سنين، معناها 4 سنين قعدتوا في الصاقعه وبعدها جيتوا لزنينه. إيه. واش من جهه سكنتوا فيه؟ ملي جيتوا هنا لزنينه وين سكنتوا؟ اول سكنه؟ في جوية حارة زاكم، كان قال البني القديم، كان قال البني القديم. إيه. كانت زنينه وش حدها؟ كانت زنينه من كيما راح حمام حنيشي. إيه. مصطفى. مصطفى. هذا طرفه القبلي، طرف الحوش نتاعو القبلي اللي راه فيه الحمام ذا. إيه. كان هو طرف البلاد، وكان حوش البشير وتيمي هو طرف البلاد من شرق من هكذا. هذيك هي البلاد كاع. يا اسمع هذاك طرفه زيد، ومن هاك كان حوش، حنا نقولوا حوش فيا راه شاريه الحاج قويدر، راه شاريه درك شاريه بن علي ثامر. ايه اللي فوق. هذاك الطرف بن علي ثامر وين راه داير إيه. الحانوت تاع مش نتاع الذهب ونتاع لا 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 الاول اللي فوق. اللي الفوق اللي كيما راه الحاج قويدر. هذا كان طرف البلاد. زيد كان حوش نقاق كاع، حوش بيت بن نقاق راه درك موجود كيما راه بيع عبد بيت بن عياش وقرب. إيه. الشوكه هذيك كان هذه طول هذيك هي هذيك كما راهم les grossistes هذو. ال grossistes هذو حداهم. للفوق، للفوق. ظهرتهم. ايه. ظهرتهم الحال، ظهرتهم هذيك كيما راه الحوش هذا نتاع بن عزوز دوك اللي راه صد مقبل. إيه، هذاك ال grossistes هذوك. ما كانش، دوك كانوا ما كانوا ما كانش. كانوا ما كانش، وحوش بن خوله اللي راه بايع ومانيش عارف من بايع وكان ما كانش. يا حسرة. حوش محمد بن القايد كان ما كانش، كان حوش، كيما راه الحاج قويدر درك باني، وكيما راه شريف الشولي، وكيما راه كانوا ما كانش كاع. أي. كانوا كاع ما كانش هذول. تما كانت حارة زيقم والشوارع هذول اللي كيما راه الكوشه و صح، ملك كريبيعه. ملك كريبيعه. ملك كريبيعه اللي راه طايح. هذاك طرف زنينه. هذاك طرف من قبله. زنينه. هذاك طرف زنينه. هذه معروفه الاسم، ماهيش انا وليدات البلاد. إيه. زيد تطلع الفوق حتى الحانوت المقدم دردور. هاك من ظهره. من ظهر هذاك طول هذاك الطرف، هذاك الطرف. يا حصه يا زنينه. هذاك الطرف هذيك الغربي. 47 على الخمسينات. إيه. وراه البلاد هذه راه وقت بنات، وقت بدات 47 57. 57 تقسمت هذه الاراضي وتبنات هذه البلاد. في ذاك الوقت وين هم اصحابك؟ نحكي ملي جيتوا لزنينه وانت صغير. ايه. اصحابك اللي كنت تلعب معاهم وكنت تخرج معاهم من بينهم وينهم؟ اصحابي اللي كنت نخرج معاهم ونلعب معاهم والحابوره هذيك، الجيران كاع كاملة كل محسوب اللي نعرفهم. اكيد اللي تعرفهم اللي راهم في الذاكرة درك. واللي راهم درك، ايه. اكيد تنسى اخرين اللي تنساهم ان شاء الله يسمحوا لكم. كاين الهاشمي بن شويحه. كاين حميدات عبد القادر. كاين قول عبد القادر، كاين بالمسعود عبد السلام، كاين يحيى كبير عندنا اخوه، كاين قسيمه بن بورنان. الكبير فيهم ويناه يحيى؟ الكبير يحيى على عبد السلام. كاين واحد اخر كبار منهم ولا ما كانش؟ كاين خاوت وياسر. لا، نحكي على اصحابك، كاين واحد كبير كنت تلعب معاه. كاينين. ويناه؟ كاينين، كاين بن ساعد هذا. صديقي. صديقي بن ساعد. كاين حران محمد نعود وياه نتاج، كاين خوال المصطفى حتى منا كاين. والمقدم من هي في الحداده صبرا في مقدم دردور. مقدم دردور سمعت زيد كاين بالمسعود احمد كريبيعه، احنا نقولوا مسعود احمد كريبيعه. الله يرحمه ويسعده. كاين شتوح محمد خوه، كاين محمد بن الصافي بن سعدة، كاين اللي نعرفه. بن صالح. بن صالح بن بوزيد. بن تواتي. بن تواتي. ها باش ما يتنواش علينا عبدو. كان صاحب بوي جدك. إيه. ولا لا؟ كان بوي جدو. بوي جدو. ايه بوي جدو. بوي جدك. إيه، بوزيد بن تواتي. بن صالح. بن صالح خو جدو. خو جدو، ايه. خو جدو. ايه. خو جدو، ايه. زين والاخضر زعيطري عزيز الاخضاري. عزيز الاخضاري. حنيشي مبارك، حنيشي مبارك، زيد بن عودة علي الله يرحمه، بن عودة علي بن سليمان. ايه، بن عودة. الله يرحمه. الله يرحمه ويسع عليه. الصديق والصادق هذو كاع كنا في ذاك الربع كاع نتاج كل في البلاد. كانت الحبوره صغيرة، كانت ما كاين والو، نتعدوا بالاثر. يا اخي الكرم. نتعدوا بالاثر. وراك بالعكس، راك ذاكره الله يبارك، راك جبت اسماوات. زيد كاين في البحير هذا قصاب علي، قصاب علي انا ذكرته ما ذكرتوش. قصاب علي. قصاب علي. بن يحيى. بن يحيى. كاين الشيخ بن محمد بن شاعه. كاين حنيشي المصطفى. يا اخي. كاين بالعيشاوي ترنوخه. هذو في البحير. كاين بالعايب عبد الباقي الله يرحمه. الله يرحمهم. ازبير خاطينا. زيد يا ودي، هل كاين اللي رانا صديقي جاري. صديقي، إيه، صديقي الشيخ. الشيخ. صديقي الشيخ. إيه. بالاحرش ابراهيم احنا نقولوا له كريبه. كريبه. سمعت؟ استنى، هذه كاع اللي كنا ربع في ذاك الوقت محسوب كاع نتج كله. نقصنا شوية الصوت. خاطي لك ساعة جاوب. من بعد هذا انا هذا القاشي الاول هذا اللي كان في البلاد، اللي كانت مني كانت البلاد صغيرة. بعدها كي الحق العمر بك 12 15 سنة بديت الخدمة. بديت الخدمة. اول خدمة خدمتها وش؟ اول خدمة نصرح. ايه، خدمة الراعي. الراعي. ايه، ومن بعد مهنة الانبياء والرسل. نعم. إيه. ومن بعد ما فيش العيال، الخدمة ما فيها حتى عيال. سمعت؟ اي. ومن بعد عدت نخدم منيفري، خدمت وقت منيفري وبعد تعلمت نخدم ماسو حتى نخدم ماسو. إيه. ومن بعد رحت التكوين المهني. في الصرحه عاد ما خدمت. صرحة الحياة هنايا، صرحة عند تربيت عند شريف بن ثامر، هذا صرحة عند وقت تربيت وميساوي اللي خدمت عنده. عند ميساوي محمد بن سليمان، قعدت عنده وقت. سمعت؟ قعدت ثاني شهور عند بوزيد بن عبد الله. يا. إيه. قعدت عنده وقت. إيه. يا أخي. قعدت عند بوزيد بن عبد الله وقت. هذه في التحضير ما قلتها ليش الحاج. ومن بعد الصراحة خدمت قلت لك كنا نخدموا منيفريه. نخدموا منيفريه كساعتها بديت خدمة سكير مولا 13 14 ما نلحقهاش. اي. نخدموا demi-journée حنا كيما يقولوا في وقت الاستعمار. بسومه قليله. ما تشفاش على السومه اللي كنت تخلص فيها؟ نشفى عليها. كان قداه ال chantier ذاك الوقت ال chantier يخدم ب 94 دورو النهار. هذه ال chantier الكبار. ال qualifiés هذا اللي إيه، menuisier ديال الماسوات، ما مش عارف باين. لا، حنا ال menuisier حنا دارونا demi-journée، يعطونا 50 دورو. يا حسرة، خمسة، بصح كانت ذاك الوقت كانت تقضي. تقضي، واش تقضي. ومن بعد خدمتوا في الشناطه، ومن بعد خدمتوا في البلديه. البلديه، واش نخدموا البلديه ما عندناش حظوظ فيها، نخدموا 10 ايام في العام، 20 يوم في العام، كذا. ماهيش معناها دايما. ما كانش تخدم دائما، ما كانش. وكنتوا مسورين ولا ما يسوركوش؟ واش دعوة تسوري وقت سورينا في 76. ايه. عندك ساعتها مسوريين. إيه ثاني وشني مسوريه؟ قايله خدمت، تخدم شهر ولا شهرين ويقول لك تربح. ما تسمى ماهيش حاجه. ماهيش اللي خدمه، قلت لك الخدمه الحوال لا، ما كانش كاع إيه. صح، حتى تقريبا حتى ال 86 58 في هذيك الفتره كانت فتره استعماريه وكانوا حروب، كانت كانت الحروب في ذاك الوقت حنا هذه في 58 تقريبا. في 8 من 7 من 54 حتى ل 62 كاع حروب. هذه هنا في زنينه. كاع إيه. كله كاع حروب. 16 حروب كانت في الشمال اكثر منا، كانت هنا ما كانش في ذاك الوقت. كانت ولا لا، لحقتنا الاخبار، بصح حنا دراري ما نجيبوهاش. ما تجيبوهاش. احنا إيه. ما نعرفوهاش، احنا ما نعرفوش. المشايخ ساعتها، الشيوخ الكبار هذه تلقاها مجمعه ويديروا الفلجه، يلعبوا الفلجه ويلعبوا الحوايج هذه. سمعت كانت من الشق لا حتى حياك، لا خدمه لا يديك لا يجيبك لا والو. وقلت شيء. وقلت الشيء وواحد عنده ال poste، واحد في ذاك الوقت يعود عنده ال poste، مش كيما دركا كاع التلفزيونات والابساط والحيه والكذا. كل خير. واحد عنده ال poste يعود يحكي للجماعه واش راه صاير، واش راه عامل، واش راه كذا. حنا الدراري ما نقربوهمش كاع. إيه. حنا في ذاك الوقت يعني كان عادوا يلعبوا في الفلجه، ما نقربوهمش، ما ناخذوش قدامهم. كان عادوا يعني يتحاكاو في حكايه كيما هذه، ما نقربوهم ونشوفوا جماعه ندربوا نخرجوا حداهم، ما نجوش كاع قدام، المهم ما يشوفوناش. هذا الشيوخ اللي تحكي عليه، تقول لي الشيوخ الكبار ما نقربوهمش. إيه. ما تذكرش اسماوات من بينهم؟ نذكر لك اسمائهم كاع، نذكر لك. إيه. اعطيني من بينهم برك. قائمه طويله لو كان نذكر لك. حنا نذكر واحد العشرة والله هاك باش ما يتنوعوا قائمة طويلة. وفرقهم على الفرق تاع العائلات اللي في جديدة. قائمه طويله كبيره، منين نبدا لك؟ نبدا لك بالعباسي. احنا ما نقولوا لا، احنا ماذا بينا هذه حكايه العبازيز، ونحن رانا إيه، منطقه لا، واحده. قلت لك محسن من كل جهه نحن نذكر لك طائفه، ولو كان احنا في ذاك الوقت. احنا ماذا بينا نسميهم عشوائيا وخلاص. إيه، في ذاك الوقت في ذاك الوقت البيبان ما تسكرش. يا خيرك يا رب. والله ما تسكر. إيه. واحد ما ياخذش قدام باب واحد. بيت دار واحده، بيت هذيك واحده. امان الله ليس احنا الذر هذه نقضوا كاع الصوالح هذه وشانا ما حسب يقول لك روح جيب لي بيت، ساعتها نجيبوا الماء بالبادين من العين. إيه. ينوضك شي راجل كبير يقول لك روح جيب بيدون ماء، شان روح ما تجيبلوش الماء. يبطك هو، يزيد يبطوك خاوتك ولا بويك ولا يعني امور يزيد يبطوك. يا حسره. إيه. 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 حتى الشارع يربي. إيه، الشارع عكس هذا الزمن. إيه. ندوا لهم الرحيل كيك ساعتها قال الرحاوات والجمع والحلا، ندوا الرحاوات على ظهورنا والله في البرويطه. سمعت نجيبوا الماء على ذرعينا والله كي بغي. سمعت ندوا كاع اللي نديك على حاجه، واحد يصرف المصروف يقول لك هديه للدار، هاك هديه للدار. إيه. سوا زنيني، سوا جلالي، سوا عبزوزي، سوا مهاني، اي كيف واحد. كيف. كيف حنا الذر محسوب هذه ما والمشيخ هذيك تلقاها قال للحكايات ولا الفلجاء والله كما قلت لك الاخبار، كاش واحد عنده ال poste يعود يحكي لهم واش صاير في الدنيا. يا اخي هذه الاسماوات اعطيني من بين هذه المشايخ اعطيني اسماوات. نعطي لك اسمياتهم، نبدا لك بهالزنين، نبدا لك بيت حانيشي. صح. بيت حانيشي هذو بيت الحاج احمد الحاصل يا سيدي، وخوه الهزرشي، وخوه يعني الهزرشي الحاج احمد هو الكبير وقيله، وجلول والهزرشي هذو كاع خاوه. اي. سمعت هذو المشيخ تاعنا اللي نعرف مصطفى الاخضر من هاك، سي احمد مصطفى وسي عبد القادر مصطفى الشيخ وفيناه الشيخ برحمة قتل 95 65. قبل الاواخر. ايه في الاواخر 65. الشيخ طول قاعد في الدويره هذيك، سمعت ويقري في القران، سمعت والعلم يعني وكذا، والمحضره دايرها يعني طول خرجت منها يعني واش علماء. يا خير كيف. خرج العلماء وطلبه يعني من دار الشيخ سي عبد القادر. سي عبد القادر الله يرحمه. من دار الشيخ سي عبد القادر. سمعت الزاويه يعني يتوكل ليل ونهار. سمعت، وتجي زيار من كل بلاصه، من كل ولايه. من كل ولايه، بالاخص ولاد سي محمد هذه يجوا بالهيلات، هذه جيت بحبح وجيت يعني جيت جلفه وجيت يعني كذا وجيت. الله يبارك. تجيب الهيلات، سمعت، ولاد سي احمد ولاد كذا تجيب. زيد اعطيني ما دام ذكرت قاشي اهل زنينه، اعطيني العروش الاخرين ثاني العروش. اللي تتذكرهم، الشيوخ الكبار قاعد هنا، كما نقولوا العرصه تاع البلاد الاولين اللي كنت انا في ذاك الوقت، اللي كنت في ذاك الوقت صغير. تاع الكبار كانت حارة الزيقم هذه، كانت حارة الزيقم هذه حابوره، الحارة راكم بالك تعرفوها شايفينها، والحوانيت كامل دايرة فيها. كاين الشيخ عمر بن علي، كاين خوه المخلط الله يرحمهم، الله يرحمهم. هذم بيت رعاد هذم. اي، بيت رعاد. كان الشيخ عمر بن علي وخوه المخلط وخوه بن طيب وخوه بن رعاد. سمعت، زيد هذول المشيخ تاع الجلال فيهم بوزيد بن تواتي، فيهم مساوي سليمان بن عبد الهادي بن سليمان، في اخوه محمد. الله يبارك، الله يبارك. من هاك الحاج محمد، احنا نقولوا البش. البش، ايه. سمعت، ثاني داير الله الحانوت. يرحمه. كاين بن علي محاد الاخضر داير الحانوت، كاين الشيخ معمر دردور داير الحانوت، شيخ بوي المقدم. بوي المقدم، ايه، الله يرحمه. كان داير الحانوت. تاع حانوت كان داير هو؟ تاع مواد غذائيه. مواد غذائيه، إيه. مواد غذائيه. خاطرش ولاد جلالي كانوا معروفين بالحديد معروفين والزبره. بالحديد، يخدموا سلاح. ايوا، السلاح. يخدموا سلاح ويخدموا كيما عبد الهادي وكيما بيت برعاد، هذول يخدموا سلاح. وكاين الشيخ يقول له الشيخ يقول له الشيخ يحيى. الشيخ يحيى، إيه. ما مش عارف النكوه تاعو، مش عارف الشيخ يحيى والعزوز، عنده العزوز ثاني، عزوز عزوز لهم الخير، الله يرحمه يا ودي، الله يوين. ايه، زيد من هاك محد بالقلام ثاني دار الحفاف، هاك الساعة يحفف. ايه. محد هذا اقدم حفاف. ايه، حفاف ساعة. هو اللي هو في زينة كاع. إيه، زيد. هذا نبحث عليه. بعد هذا. تطلع من هي تلقى بيت محمد بن يوسف دايرين الحانوت، دايرين الحوانيت، احمد بن محمد بن يوسف داير الحانوت، بن صالح داير الحانوت، البركة محمد يقول. وين البركة؟ يقول له محمد بن محمد بن يوسف. ايه، هو سموه البركه. نقول له احنا البركه، داير الحانوت. كاين الشيخ زوابليه، يقول له يا ودي راه راح لي اسمه، يقول له الشيخ الزوابليه يا ودي راح لي اسمه، ثاني داير الحانوت، عامر، يقول له الشيخ عامر. يحصل، الله يبارك. ايه، سمعت، كاين الاخضر بالعرابي. كاين ذوك من بعد تجيك ولا سيدي يونس هذيك، من بعد تجيك رايبه هكذا. كاين الحاج قويدر، راه الحاج قويدر راه مولاته هو قدور قبالك وسعيد وكذا. الحاج قويدر من وطواطه يعرفوه. قويدر كان بيجلس بن قويدر، كان عبد القادر بن صادق، عبد القادر عبد القادر الصادق بي بوي الصادق. بوي الصادق، ايه. راجل لا لا. ايه. لا لا، من خير، إيه. صح، ايه، تندير الحانوت، بن صالح بن الصادق داير الحانوت، سمعت، زيد. قويدر البردعه كما يقولوا. قويدر من بعد، قويدر من بعد. ذاك من بعد، ذاك من بعد. من نحكي لك انا على القاشي الاول. الاول كاع، إيه. الاول اللي في البلاد الصغيره. وين وافين البلاد كما وريتك حدودها. الشيوخ الاولين تاع ولا سيدي يونس الاولين. كاين الاخضر بالعرابي، وكاين المسعود بن تواتي، وكاين الشيخ ابراهيم الاحول. كاينين الروابح كيما بوزيد بن معمر ويحيى بن معمر وزبلابع، هذو يجوا من برك ساعتها، هم ساكنين. اي، يجوا من يجوا من برك. مسوقين. إيه، لا، طول هنا، طول هنا، في النهار يظلوا هنا والعشيه يروحوا. يجوا للبلاد. ايه، جو خيالك ساعتك قال لك لا، قال لك راني لا خياله، يجوا خياله. هذا حاجة قديمه. اي، حاجة قليله، ايه، حاجة قديمة ورا. قديمه، ايه، ورا. زيد يجي الطاهر. بوي عبد الحفيظي. عبد الحفيظي. عبد الحفيظي يجي من جمعه لجمعه، يجي فارس ثاني، يجي يصلي جمعه ويروح. شو ودي بنو سي بوزيد. سي بوزيد. سي بوزيد، الله يرحمه، إيه. هذاك ثاني كان طالب تاع قران. كان طالب تاع قران، كان سي شويحه طالب تاع قران، سمعت. الله يرحمه. ايه، كان سي مولاي علي ثاني طالب تاع قران. سي مولاي وشنو كتب خالدي. خالدي، خالدي، ايه. كاين العربي بن بايه. إيه، بن مهايه. بن بايه، بن بايه كان خازني. ايه، عبد القادر بن خلال. عبد القادر بن خلال، الشيخ محمد بن عبد الرحمن، الشيخ حرفو، ايه، زيد. الشيخ عمر الزقايق يجيب يصوت، نعرفه ثاني وخادم الثوره. خادم الثوره الشيخ عمر الزقايق. استنى، عمر زقايق هذا نرجعوا ليه. بوي عبد الحميد بن يعقوب. الشيخ احمد بن شارف. احمد بن شارف، خوه يقول له يحيى بن شارف. يحيى ثاني كان ساكن هنا. كان ثاني كان ساكن هنايا. ولادته وين هم يحيى؟ بنو يقول له الروان وبنو يقول له المسعود، هذو اللي نعرفهم. راهم ساكنين ذا؟ ما لا، ما همش هنا. الروان راه في جلفه، ما نعرف راه ميت ولا حي، كان خياط ويخدم خياط في جلفه. في جلفه خياط. في جلفه إيه. والمسعود والله ما عرفتوش يخدم. وناجي. زيد طعيبه ناجي، بوصبع خوه. عيسى. عيسى بوصبع إيه. صوت له عادي ولا ساعة وذكروا. إيه؟ بن طالب قال لك. وين بن طالب؟ عيسى تاع poste طالب قديم. ايه، قويدر محد بن طالب، قويدر محد طالب، الشيخ في روحه ما وفيتوش الكبير، واش اللي شايف وشوف، بصح مانيش عاقل عليه زين زين. وقويدر قال نعرفه، قويدر بوي عيسى هذا ولا ايه. ولا الاخرين كش ما ذكر بيت العويسات. بيت العويسات. عويسي في ذاك الوقت هما ما يسكنوش هنايا، جاو من بعد. بعد الخمسينات. وقع بعد جاو في الستينات هكذاك، جاو في الستينات المهم في التسركيل. لا لا، عندهم واحد قديم، مانيش عارف الاسماوات وان شاء الله نديرو. سي عيسى والحاج يحيى جاو، قلت لك في التسركيلات كاع سكنوا هنايا. إيه، سي عيسى كان في بني يعقوب. إيه، هنايا بركة غا. إيه، سي عيسى كان في بني يعقوب ويحيى وقيلا كان في عين الحماره والله في الاقواط، والله وقيلا كان في عين الحماره وقيلا، الله اعلم. المهم 60 جا هنايا، المهم 60 جاو هنايا. سي عيسى يقري والحاج يحيى داير الحانوت. إيه، قري في المحضره. محضرة إيه. عربيه. قرعان، ايه، قرعان ايه. تقريبا هذه راها خير وبركة من المشايخ. الله يبارك، إيه، مازال الخير، مازال الخير، مازال الخير. الشيوخ اللي كانت هنا كانت الشيوخ تاع برك، كاين الحاج احمد الكرفي الله يرحمه، كان الله. كان عبد القادر بن خوجه، كان الشيخ ويدر بن ثامر. عايب يمشي على العصي، كاين بوفريقه علي بن عيسى. الشيخ دهينه ذكرته. الشيخ دهينه عبزوزي، انا كنت مع انك والله ماني عارفها. كاين علي حرواش، علي نقول له علي بن بوهالي، كاين خوه عيسى بن بوهالي، كاين عيسى بن بوهالي هذا بنو ربيح ولا لا لا؟ الشيخ علي بن حرواش محمد راه مات عام الاول. بوي ربيح. علي، علي هذا علي. علي وبنو نقول له اللي قلت لك قبل تفكرت، نقول له استغفر الله. نتفكروا ننساه، نتفكروا ننساه، هاودي تراه حرواش، كان استاذ يقري. oui، كان في هذا الوقت ربيح. عمر. إيه، عمر. الأول. عمر، ايه، عمر راه في جلفيه، ايه. وبيت حمامه ما كش ما تذكر. بيت حمامه كان عبد القادر بحيريقه، خوه سعد البر. زيد كان الشيخ مليك cordonnier. يا حسرة. الشيخ مليك مكاوي. Cordonnier، كان معاه واحد الشيخ ثاني يقول مكاوي، يقول عبد القاسم. قال لك ابراهيم بن طيب راه يفكروا فيك ولاتك. ابراهيم بن طيب كاين، ايه. مالك تحكي مع الدراري. عم شادين الناس مواد. حاولنا هنا نوريهم في. تحكي لهم. إيه. هذه حاجة زينة هذه. كي يولي الاب يحكي لوليداته. ايه، هذيك ايه. آية الاصدقاء الاخرين وينهم يا ربي سيدي، استناه. هذول. إيه، هذول قلت لك المبارك وعلي و هذول ذكرناه قبل ما نكملوا على الشخصيات هذول، ولا كش ما تزيد؟ مازال الشيخ حمزة. يقول الوالد حفظه الله ورعاه. آية جنى بيان راح تعطي لك في التشكرات. عليلو صالحي حرواش عمر وعلي يذكر فيك في اللي قبيل. لا يروح قدور صالحي شاهر العم حفظه الله. هذا ما تعرف، هذا في البث تاع درك ياك. اللي فات ولا؟ اللي فات دوكا. استنى. برتشد. احمد صالحي ربي يحفظه ويبارك في عمره، المازوزي تاعنا هذا احمد صالحي وين؟ الاستاذ اجتماعيات. استاذ الاجتماعيات. عرفتوا الحاج؟ إيه، بتاع باليمين. إيه. هذا يقول لك السلام من الحاج عبد القادر بورنان بالكرفي. الله يحفظه. اش احمد راه إيه. احمد سال عليك وقول له ساير عليك حميدات بن عبد القادر. اليوم ونعتذر من الجميع، الله قال بحاجة هذه خارج. آية جنبيان تقول البث راه يتقطع، فعلا راه يتقطع، بصح الله قالب هذه الاتصالات والجيزي وال في ثلاثة، الشبكات في ثلاثة يتقطعوا، رانا سيناهم في ثلاثة. الله قالب، بصح ذاك راه رجع راه مليح، ان شاء الله ما يعاودش يروح. نكملوا، قلت لك في ذيك الفترة، فترة الاستعمار، كاين نشاط الفدائيين والمجاهدين، حتى كاين اخرين ينشطوا هنا في زنينه، قاعدين ما يتنقلوش مع الجبال ويخرجوا، كاين اخرين ناشطين في البلاد، من بينهم بالقاسم مراد. بالقاسم مراد هذا حدير الحانوت. ايه. بالقاسم مراد هذا داير الحانوت، وبن سالم الماحي داير الحانوت، تجيهم القفل كساعتها البل، كساعتها البل حاشاك والباقيل ولا حاله يرفدوا عليا، يجوا بن سالم الماحي هذايا، بن سالم الماحي هذا الحانوت نتاعو الشوكة نتاع المرشي الظهراويه الغربية. اللي فيها الهيوه اللي راه فيها داير الحانوت. قصور. اللي راه فيها درك داير ال boucher فيها النهاري ولا تنهاري. ولا تنهاري. هذاك حانوت الماحي بكري. بن سالم. هذاك حانوت الماحي بن سالم. الماحي بن سالم هو خو قسوم. قسوم. خو قسوم. زيد بالقاسم مراد الفوق كيما يطلع الشارع الفوق كيما راه رمضاني. قابل رمضاني. قابل رمضاني. قابل رمضاني داير إيه. هذاك حوشو داير الحانوت ثم ويبركوا البل من هي ويرفدوا فيها، يرفدوا عليها. اسمع، وعدوا اخرين يعسوا واخرين يرفدوا. انتم كنتوا ثاني كما انت كنت. احنا دراري. بصح تعسوا. ما احنا ما عسينا لهمش ثم. احنا كنا البر كي كنا منين كنا صراح كي يجوا الباقيل هذه اكرمك الله ويخلوا البعير والكذا قبل الرفده، قبل اللي يجيبوهم يرفدوا عليهم. إيه. والله يخرجوا لهم اخرين اللي يقول لنا يا ودي لوحوا عينيكم عسوا لنا هذه كش ما طلق زايله والله كذا. حنا ثاني تعتبروا شاركتوا. ما هو يقول لك اللي شارك في الحرب لو كان.